سمعونا يا جيجات. تاتي يا تاتي يا محلى دجاجاتي، شمتي حلوة البنا فاتاتك يا تاتي، لو بترد مراتي وتتهنى في حياتي، شمبي لي شريها ودلع وجباتك يا تاتي، البنا اللي هي مقلية ومشوية والجودة تركية، لا عندك وصلاتك يا تاتي. تاتي يا تاتي وجلدت دجاجاتي من العلفة النباتية، باش تضمن جوداتك يا تاتي. شوف الدجاج ثاني. لا يا مبروك، لو مش شمبرليش ما تجيبليش. شمبرليش يبقى يبقى. تاتي يا تاتي يا محلى دجاجاتي، شمبرليش الحلوة البنا فاتاتك يا تاتي. دجاج شمبليج بنا زي مفيش، وتوا عندهم لحمة همبرجر دجاج مش عادية، تلقوها في طرابلس في بوستة. لو مش شمبريش ما تجيبليش.